Sinon هذه رسالة، والله العلي العظيم غير نقولها. Combien de bouches j'ai nourri, combien de gens j'ai soulevé في السماء، combien de gens je me suis déplacé pour eux. على جال حاجة قد هاك دوروا لي ظهرهم، ما داروا روحهم ما يعرفونيش، ولاد الحرام. هاي جات وحده، c'est une star française، une star. هذه كاميليا اللي ما يعرفهاش في الجزائر، هذه جزائريه، فهمتوا، من ولايه الشلف، ولكن هنا من فرنسا، une star تاع les réseaux sociaux. جات لعندي متواضعه، جات عطات لي la force. Elle est venue pour partager ma boutique. قالت لي بنت بلادي، هم بنات الفحلات حنا تاوعنا كي يشوفوك ربحتي ما يرقدوش في الليل، تاكل راسهم. قولوا امين. Combien de عبد عاونتو في حياته، الطاقو ما يطاقيونيش، يقودوا انا لاكم نغسلكم وننشفكم. Ça commence à se. Non, franchement, je m'en fous. Mais ça m'a touchée parce qu'elle m'a fait une surprise. Elle est جات دارت لي la pub في الصالون، فرحوا بها البنات، جات للحانوت، الله الله. J'étais trop contente, la vérité, ça fait vraiment plaisir والله، surtout كي تجيك من عند بنت بلادك تجيك حلوه.